فشل في الارتباط 3 مرات واتجوز في سن ال51، وفاتن حمامة انتشلته من الضياع، ومثل دور غير مألوف في فيلم عمارة يعقوبيان بس عشان يجيب حق علاجه من فيروس سي، وظهر له كائن سفلي أثناء تحضيره فيلم الفيل الأزرق. الفنان الممسوس خالد الصاوي ظهر وضربته وضربنا بعض وكسرنا المكتب بس لا والله. خالد هو ابن للمحامي الكبير جمال الصاوي، كان طفل شقي جدا وعدواني، ومامته كانت دايما بتعيط من شقاوته لدرجة انه في مرة عضه كلب في الشارع قام جري ورا الكلب وعضه عشان يبقوا خالصين. خالد كان دايما ناقم على الدراسة والتعليم، وكان بيشوف ان المدرسة مجرد معتقل كبير للأطفال، وكان كل يوم بيروح وهو بيخطط ازاي هيهرب منها. وفي سنة تانية ابتدائي روح لمامته مرة وكان مبسوط وطاير من الفرحة، وقال لها يا ماما أنا طلعت ال40 على الفصل. ولما سألته هو الفصل فيه كام واحد رد ببراءة وهو بيضحك 40 واحد. بيقول خالد أنا من كتر الكحك اللي جبته في الامتحانات كان ناقص أفتح فرن. وكبر الشيطان الصغير واستخدم خبرته في النط من على السور للنط لدور عرض السينما عشان يشوف أفلام كان معظمها للكبار فقط، وكان بيدخل في مطاردات أمنية مع أمن السينما. وفي الثانوية العامة اتغفل من صحابه شلة الأنس بتاعته عشان كل واحد كان بيذاكر من وراه في آخر شهر، وهو لحق نفسه على الآخر وذاكر وجاب مجموع دخله كلية حقوق عشان يبقى محامي زي أبوه. والكلية كانت نقطة التحول لما شارك في مسابقة شعر وطلع فيها الأول. بيحكي وبيقول إن دي كانت أول مرة يطلع فيها الأول في أي حاجة في حياته، والأول مرة حس بالإنجاز وأزهد جو الصياعة، وبقى معروف في الكلية الشاعر راح والشاعر جه. وانضم لفريق مسرح الكلية مع صديق العمر الله يرحمه خالد صالح ومحمد هنيدي. وبعد التخرج دخل معهد سينما قسم إخراج وقدم على معهد نقد فني وتعليم مفتوح آداب فلسفة. وفي أول تجربة ليه كمخرج مساعد تحت التدريب لسه مع خير بشارة في فيلم يوم مر ويوم حلو، اتعلم من فاتن حمامة درس حياته لما نصحته وقالت له ما تشتتش نفسك بعوالم الفلسفة دي حبالها طويلة، خليك في الواقع المادي الملموس. فعمل طبعا بالنصيحة ووقف دراسة الفلسفة وركز في الفن وبس، وبدأ ياخد فرص في التمثيل لحد ما حصل على بطولة فيلم جمال عبد الناصر اللي فشل وشال هو الليلة، وترسب له الشك في موهبته ودخل في اكتئاب انتشلوا منه مروان حامد بدوره في فيلم عمارة يعقوبيان اللي اتعرض على ممثلين كتير ورفضوه بسبب طبيعة الدور الشائكة. لكن خالد ما كانش قصاده غير الاختيار ده. وفي أثناء التصوير اتشخص خالد بفيروس سي اللي كان وقتها علاجه نادر وغالي، فأخفى الخبر عن صناع الفيلم لا يستبعدوه، وكان بيمثل بمسكنات عشان الألم، والدور كان فتحة خير عليه وكان بوابة للشهرة والأضواء والفلوس. ورغم ان ربنا انعم عليه بالشفاء الا انه كان عايش حياة وحيدة وبائسة بعد فشله العاطفي في الارتباط 3 مرات، فبطل يحاول لحد ما في سنة 2004 كان بيعرض مسرحية على مسرح الهناجر، وكان في طالبة اسمها مي كريم في سنة 4 كلية إعلام عملت معاه حوار وكانت أسئلتها ناضجة وعاقلة كصحفية محترمة مش بنت لسه بتدرس. وفي سنة 2009 اتكعبلوا في بعض صدفة على الفيسبوك، واندهشت مي انه لسه فاكرها وفاكر تسريحة شعرها ولبسها وحتى ريحة البرفيوم اللي كانت حاطاه، وقرروا يتقابلوا في نادي الصيد ولقوا توافق عقلي وروحي عالي ما بينهم. ورغم فارق السن الكبير المقدر بحوالي 20 سنة قام خالد ما كدبش خبر وطلب ايديها من والدها علشان ياخد براءة اخيرا من سجن العزوبية، وعاشوا سوا على الحلوة والمرة. وشهدت مي الحالة النفسية السيئة اللي دخل فيها بعد وفاة صديق عمره خالد صالح الله يرحمه، وعانى بسبب جلسات التحضير لفيلم الفيل الأزرق. وقتها فضل خالد معتكف في مكتبه عمال يتفرج على فيديوهات لناس اتلبسوا ورجال دين بتحاول تخرج منهم الجن. وفي مرة كان مطبق 3 أيام ما بينامش، فالخيال وسع منه شويتين وظهر له كائن أرضي وفضل يستعيذ ويسمي ويقول انصرف انصرف، وزوجته مي سمعاه بره بيكلم حد مع انه كان في المكتب لوحده، واحتد الجدال ووصلت لخناقة ما بينهم. وبيحكي خالد وبيقول كسرت المكتب على دماغه وصرفته الحمد لله، لكن كانت تجربة مخيفة جدا ليا ولولا إيماني بالله كان زماني ممسوس. السؤال بقى لو خالد الصاوي مش ممسوس امال العفرطة اللي بتطلع منه قصاد الكاميرا دي تبقى ايه؟ والله حقيقي يا استاذ خالد شابوه على كل دور بتعمله، حتى لو بتاخد دور صغير وهتطلع تقول كلمة واحدة.